السلام عليكم ورحمة الله. شرح اليوم راح يكون عن كيفية فتح ميكسر ديجيتال 003 دي جي ديزاين. تابع الفيديو للنهاية. أول خطوة راح نفتح الكفر. أول خطوة راح نفتح الكفر. بعد ما فكينا الكفر راح نفتح البراغي المخصصة للهيدفون. هم بعد توجد لو سكاريب أو براغي من الجهة الخلفية مثل ما تشوفون. الحين ننتقل إلى الأطراف. الأطراف بعد نفتحها، بس الجهة العلوية يعني. الجهة الثانية نفس الشيء. طبعا هذا ألانكي. بعد ما فتحنا نقول بسم الله ونفتح شوي شوي. نفتح التركات اللي نبيها، الفيدرات اللي نبيها نبي نشتغل عليها يعني. هذا شكله من الداخل. نفتح الفيش. طبعا راح استبدل الفيدرات اللي فتحتهم.
بفيدرات جدل يعني. هذه الفيدرات الجديدة. مثل ما انتم شايفين. ودعموا القناة باللايك والاشتراك، لا تنسون اللايك والاشتراك. الحين نواصل نشوف. راح نركب الفيدر الأولي. نركب الفيش. نركب الفيدر الثاني. نسكر عليه. أهم خطوة راح تسويها بعد إنك ما تسكر المكسر، بس تنزله وتشيك الفيدر. أنا غلطت غلطة إني ما تشيكت، لأن طبعا الفيدر جديد بس في النهاية طلع ما يشتغل. الفيدر الثاني اللي ركبته مع إنه جديد يعني، فاضطريت من جديد إني أنا أفتح المكسر واستبدله يعني. راح أسكر عليه.
طبعا هذا شرح اليوم، وأتمنى أنه يكون عجبكم، ولا تنسى الشير واللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. وفمان الله، مع السلامة.